Bien, donc غادي نكملوا l'installation تاع l'IDE Dev C++. donc حنا راه عندنا هنايا من درنا لو مو كلي في جوجل كروم درنا ديف سي بلس عطانا هاد تلاحظوا بلي عطانا عده بوكو دو ليان عده سادير دي سيت ويب سادير دي سيت ويب وبيان دي باج ويب بزاف سادير عندنا بزاف. الطالب يحوس يشوف ان سيت ويب اللي يكون سادير التيليشارجمون تاعه اضمن. دونك انا غادي نستعمل هاد لو ليان اللي عطاني نخدم به هو عطاني سادير c'est un site, on peut dire, il est sécurisé ou un petit peu officiel. Je clique sur le site HEDA, très bien, c'est-à-dire je double-clique avec la souris ou bien avec mon laptop. Une fois que je clique, il va m'afficher ici la page web. Attendez la page web, le site HEDA, c'est un site. Donc, تلاحظوا هنا باسكو راه عندنا هذا القفل هنا، تلاحظوا بلي هنا عندنا هذا القفل قدام لا باج ويب. هذا يعني أن هذا لو سيت ويب il est sécurisé. C'est-à-dire ما معنى سيكوريزي باللي عنده ان سيغتان نيفو تاع الوقايه، عنده نسبه من الوقايه اذا او سجل سيت ويب مضمون بشكل عام. دونك كي تلقوا هذا مقفول هنا بلي سي بون. دي فوا تلقوا هذا السيت ويب وين هذا القفل يكون مفتوح تسمى سي دي سيت ويب اللي مشكوك فيهم بشكل عام. دونك نلاحظوا بالسيت ويب تاعنا مقفول تري بيان. عطانا هاد لا فونيتر نروحوا عندنا داونلود بالانجليزيه هي تيليشارجي، بالعربيه هي سادير لو تيليشارجمون سيتادير تسجيل هاد لابليكاسيون بهذا اللوجيسيال. نكليكي على داونلود. Donc une fois que j'ai double-cliqué sur download, très bien. Donc تلاحظوا بلي هنا كتبنا your download will start shortly. donc تلاحظوا هنا 4 3 2 1. très bien. donc غادي يبدا التيليشارجمون دروك. كيفاش غادي نعرفوا بلي التيليشارجمون بدا؟ غادي يظهر لنا هنا في الكوان هنايا غادي يظهر لنا لو لوجيسيال هو لو نون تاعه il est en train de télécharger. Il n'a pas encore commencé. donc learn more, très bien. donc ici yes. donc هنايا c'est des pages علاش نعاودو نحرصو باسكو درنا سي دي باج اللي يجو انترميديير. هنا نحرصو على التيليشارجمون. تري بيان. دونك تلاحظوا بلي هنا في القنت هنا في الكوان في هاد ليكون هادي بدا في هاد الكوان بلوتو بدا لو تيليشارجمون. عطانا لو نون تاع لابليكاسيون تاع لوجيسيال سي ديف سي بلس بلس. هنا سي لا فيرسيون تاعه باسكو تعرفوا بلي اون انفورماتيك كاين لي فيرسيون تاع لوجيسيال. ما معنى لي فيرسيون؟ هي ستادير على حسب التطور تاع اللوجيسيال. مثلا باش تفهموا مليح الويندوز تلقوا كاين الويندوز 95 الويندوز 80 ستادير الويندوز 2000 الويندوز 10 الويندوز فوايي. دونك على حسب الوقت اللي درنا لا ميزاجور تاع اللوجيسيال. كي يقولوا لا ميزاجور سادير زدنا له صوالح، زدنا له امور متطوره او اميليوري. دونك هنا لا فيرسيون تاع ديف سي بلس بلس لا فيرسيون 5.11. اوكي. وتلاحظوا بلي سي نيكزيكوتابل بوان اكس او ستادير سي ان سيت اب. ما معنى نيكزيكوتابل؟ نفس الشيء بالنسبه للوجيسيال. كل لوجيسيال عنده ليكستنسيون تاعه. مين يكون نيكزيكوتابل ستادير سي اون ابليكاسيون نقدروا نانستالوها. دونك راه تشوفوا له بعد بادي هنايا باسكو راه عندي شويه الكونيكسيون ثقيله. كون جات لا كونيكسيون ديبي تاعها سادير سريع غادي ما يطولش بزاف. بون في الكا تاعي هنا تلاحظوا بلي il est en train de télécharger, vous voyez. donc on va attendre.